شنو حياته من غير الأم؟ الأم هي العالم كله. الله يديمك تاج فوق راسنا. الأم هي الأكسجين اللي نتنفس فيه. عنا الأم ما بتتعوض بالدنيا كلياتها، الأم هي الكل بالكل. هي كل شيء بالنسبة لي، طبعا هي سبب وجودي بهاي الحياة. هي يعني تجمع كل الصفات الطيبة يعني الجميلة. فالأم غالي كتير كتير كتير. الأم هي الحياة وهي الوطن وهي كل شيء. يبقى الرجل طفلا حتى يفقد والدته. أمي كل الدنيا، يعني بدون الأم ما في الواحد يعيش. هي الحنان، هي الدفء، هي الوفاء. الأم مثل الأزهار تورد وهي بشكل دائم جنة الله على الأرض. ما ممكن كلمة باللغة العربية أو بكل لغات العالم إنها توصفها. بعد الأم ما في شيء يعوض بالدنيا كلها. أمي كل شيء بالدنيا، أمي أغلى ما عندي. أمي هي كل حياتي، يعني الله يخلينا إياها والله يطول لنا بعمرها. الحياة من دون أم ما تسوى شيء.